رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة. لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة. لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله. بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله. لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا.
لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون إن في ذلك لآية لقوم يعلمون لآية لقوم يعلمون لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون بل أنتم قوم
إنهم أناس يتطهرون إنهم أناس يتطهرون إنهم أناس يتطهرون إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى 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 الله خير أما يشركون الله خير أما يشركون الله خير أما يشركون फिर से एक मतलब पढ़े अल्लाह फिर से मत को और खींचे سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته